غادي سبحان الله العظيم، فين ما كيكون شي جزائري كتلقى وجهو داير بحال ما هكا. الجزائر كلهم دايرين بحال ما. واش تلقى حادينا حنا راه ما تصور منا والو. ناضت واحد القناة جزائرية قال لك المغرب تعادل مع طنزانيا ب3-3 وربحناهم، ما خليقة الله، حنا ربحناهم ب3-0، فهمتي؟ واللي طاح في المقله غيتقلى. المغاربة مقودين عليكم وفتناكم بالسنوات الضوئية، فهمتي؟ ما غتواصلوناش. بلادكم فيها جوج حوايج، جوج حوايج لا ثالث لهما، الكلاخ والزمله. جوج الامراض عندكم في هاد البلاد مقودين، فهمتي ولا لا؟ الكلاخ والزمله، والزمله راه شاداكم من الكبير حتى الصغير، من الرئيس خايب السمية حتى الشاب نانو فاقس عديان، فهمتي ولا لا؟ سير اخا تلاف شي قلوه اخرى بعدو منا حنا، راه ما غتواصلوناش، راه هربنا عليكم بزاف اصاحبي. حنا عايشين في النعيم، واش عرفتي النعيم شنو هو؟ حنايا المغاربة عايشين في النعيم، نتوما ترى باقي ضاربين لا كتشدوا الصف على نص سطرة الحليب، بلادكم عامرة بالشواد اصاحبي. وما اش قال لك؟ قال لك 1.5 مليون شهيد، راه 1.5 مليون شاد جنسيا عندكم في ديك البلاد. كلشي وراد القحاب، خاصكم يعني طبيب نفساني للبلاد كاملة الزمن بوه، خاصكم طبيب نفساني كلكم مراض نفسانيين اصاحبي. لا الصحافة عندكم لا الشعب، كلشي مكلخ، كلشي ديال امهم. انا رفتنا عليكم المغاربة مقودين، المغاربة زوينين وفي ما مشينا محبوبين، فهمتي ولا؟ اي دولة مشينا لها كيرحبوا بينا. نتوما مكروهين اصاحبي، الجزائري مكروه اصاحبي، ميكروب مكروه. عندكم جوج الحوايج، الغنى وتقوادي، صافي هادشي اللي عندكم. يخطاكم واش غضرب الزمن بوكم الخلا القحاب. بقيتو جارين معانا بزاف، سير تقود تلاها في شي قلوه اخرى. هادي راه معروفة، فهمتي؟ معروفة عالميا. فين ما كتلقى شي شاد كتقلب على الجنسية ديالو كتلقاه جزائري، معروفة هاد القضية هادي في العالم كامل. يعني مابقاش حل فمك، صافي سد فمك، راه حنا بعدنا عليكم بزاف، فهمتي ولا؟ داك الحسد وداك البغض اللي في القلوب ديالكم ما عمر ديالكم غطفروا، غتبقاو بحال ما كوكتيل يومي وبعاتهم. جزائري خانز قاتلو الجوع، فهمتي؟ والفقر ديال امك غتبقى فيه حتى 2110، الكيدار اللي ولدك. راه كدوزو على وجه الشاب حسني والمرحوم الشاب عز الدين، والله سنهجموا على الزمن بوكم سما بالله، بقاو عليكم المصاصط. هاد القحاب الجزائري الميكروبيات صح، الله يسميه ميكروبيات. اش حنا فهمتي مقودين عليكم وهربنا عليكم بزاف، واش فهمتي ولا؟ هربنا عليكم، خاصكم بزاف باش توصلوا علينا. نطو الزليج قلتو حقا راه ديال الجزائر، شي بحال هاد القحابه صحاب الماطا سامة، هذا تا هو راه يكون في الدم ديال الجزائر. هاد القحبه تنكون انا كنصور هادشي مديزول، فهمتي؟ القفطان قلتو ديالنا، ما عندنا جا الزمن بوكم. الزليج قلتو ديالنا، ما عندنا جا طبونكم. اش عندكم نتوما؟ اش عندكم؟ كسكسو تا هو ديالنا، ما تلصقوا فيكم. هذيك اكله مغربية 100%، فهمتي ولا لا؟ ما كاينش شي واحد من خارج المغرب يقدر يصاوبو. الزمن تاع بوك، سيروا تقودوا اصاحبي، سيروا طلعتوا لنا في كرنا اصاحبي. وحنايا كنلعبوا مع فرقه، دابا حنا كنلعبوا مع شي فرقه من افريقيا، الفرقة ما كنوحلوش معاها وكنوحلو معاكم نتوما. وانتوما لا صورتوا منا حاجة بالله، ترى الصحراء مغربية والزليج مغربي والقفطان مغربي، ودكم في البونداغاني كاملين من الطرف. هاي راه ديما عند الصحراوات، راه دور تقود الكرغلي الخانز.